الله اكبر. هلا what؟ Double sniper. اوف كيف؟ اطلع يا عمري. لا علمن. يا هلا يا هلا والله بالجميع، كيفكم؟ شو الاخبار؟ طمنونا عنكم، مشتاق لكم كثير. المقدمة كثير مهمة ولازم الكل يسمعها ويشوف ويعطيني رايه. اول شيء بتشكركم على 1,100,000، عن جد انا كثير مصدوم من محبتكم الكبيرة ودعمكم القوي، عن جد ربي يسعدكم ويسعد كل واحد عم يشترك بقناتي. يعني تخيلوا 100,000 زدت خلال اسبوع واحد، عن جد ربي يحقق احلامكم مثل ما عم تحققوا لي احلامي. والشيء المهم، في بعض ال TikToker وبعض ال YouTuber عم تحكي علي وكرمال مشاهدات ونور تبند ومن نور مدري شو، وانا بحياتي ما اكلت بند. فهموا علي كثير منيح، بحياة مسيرتي بال PUBG Mobile بعمري ما اكلت بند 10 سنين ولا بند سنه. انا مرة واحدة اكلت بند تحالف، ولحد هي الثانية انا حسابي الاساسي بحياته ما اكلت بند نظامي. مثل ما شايفين من اول فيديو بنزله بقناتي لحد هلا بحياتي ما اكلت بند، وهي حسابي فيكم تتاكدوا من بدايتي بالقناة لحد هي الثانية. وبس بترككم مع اقوى فيديو بتقييم ال Conqueror، مشاهده ممتعة. ادي يا عمري. لا شوف هدول الكلام معروف، ها ما تفنش لك. ايه لا تخاف يا عز، لسه في واحد. ليكو تحرك، هي لعيب لعيب. هلا يا عامر. وش ذا ال ping اللي عندك؟ لك ping ي والله 56 دخيل الله. تعال تعال تعال. هلا بالحبيب، على راسي اهل الخليج والله احلى ناس. ايش كم واحد؟ هدي بدنا نركز. لعيبة والله، والله من تحركات الخصم بعرفوا لعيب. شايفين؟ شايفين؟ والله عارف. واحد من برا. ويه. راح ينط يسار. وش؟ انسحاب تكتيكي. اكل طلقة. ال squad القوي تحركاته محفوظة والله محفوظة. اما ما بعرف كيفكم يا حبيبي. ايش شو رجعوا؟ شو له طلقة؟ والله طلقة، طلقة والله. شوفوا سلم لي. طيب ليش سكين؟ طيب راجع لك وربي. تعال، اسمها فستقة صح؟ فستقية. شوفوا هاي القرنة والله حلوة. ايوه هلا الاخير اكل طلقة. شوف يعني تفضل. يو كيف؟ هلا يا تقى. يا عمري يا عمري، بس فنشتوني سكين يعني شو اعمل؟ خلاص ما راح فنشكم سكين. الله اكبر، هدول نبعوا يعني؟ هلا كانوا واحد. شوف squad تحاصرنا. شوف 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 شوف، فتح nade. لا اكلنا حسرة والله. عارف على الله. What? لا دخيل الله، يا رب يا رب يا بسم الله. حلوة. حلوة، ما حدا يبش اللي في ثلاث squad ات، ما حدا مخاطر بحاله. حلوة، نهيل نظبط وضعنا. والله محظوظ، محظوظ لعيب يعني. شوفوا ليكو هو هون، ها منط له هيك. اهم شيء تفاجئ خصمك. هلا هذا عامل لي حركة السلم، شوفها. شوف شوف، والله العظيم ما بعرف شو احكي. شوفوا هدول، تفضل يعني تفضل تفضل. اني وحدي. ايه يا اخي انا push push لك حاج شو push push، طولوا بالكم عم نلعب على ال Conqueror يا اخي. هلا push. وينك؟ فوق يا عمري فوق. تعال تعال. يلا اللي بعده. هي التفنيشة بس مشان تبشوا لي بهالسرعة. الله اكبر يا عمري، هي اللقطة. شوف يعني صعب، صعب الوضع صعب. شو هالبني ادم هون؟ في واحد مكمبر وربي، في واحد مكمبر هون. يا وحش. كم squad؟ كله عم يهيل، كله عم يهيل، بدنا نلحق. تعالوا. اوف شغل الله. شوفوا شوفوا النت، يعني اذا منا وقتنا حدا بنخفي الصوت على الاقل. حلوة. شوف بلش يتحركوا. لازم نمشي. يا عمري ما أقدر. اللي فوق لك قوي قلبك. ما بدي يقوي قلبه. شوف بده ينط. دينك ولو يسعد دينك يا زلمه. يا عمري شوف هذا، شوف واحد بعيد اثنين بعاد. لازم نجيب مركز اول، جبنا كم نقطة محترمات. شوف شلون، بس ما بعرف انا هاي البيوت ما كتير مواجهة عالم فيها. نعتبر المواجهة. شوفوا هالاول مولا الاسطوح لما بيستلموه عليك صعب يا اخي صعب. نظبط هاي شو هاي؟ آه! لوين راح؟ هداك هداك، لا هي هداك. يا رب يا رب يا رب يا رب، في صوت طيار، في صوت طيار. والله منيح لسه بدون طلقة. صوت بش علي رد هذا. Vehicle is smoking. تعال يا عمري يا عمري، ملك المواقف، ملك ملك. شوف Help! كيف منين اجى هاد يا عمري، منين اجيت؟ الو كل خرلك bot، كل خرلك bot، كل خرلك منواب. هدول هن يمكن على ما اظن هدول هن. ليكو ليكو شريكو شريكو وجماعته. شوفوا اللي هاد الانتقام. لا لا هذا هدول clan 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 كامل هدول. يعني شفتوا لي شلون اخلاقه بشت بقي. يمكن squad. اسمعوا. على مهلك. انتوا معاهم ولا ضدهم؟ ايوه تعالوا بربك تعالوا. حبيبي ولا لا حبيبي، ترى شريكهم غلط علي يا عمري بالموت، مستحيل مستحيل. نور جيمر الو. ايه ايه حبيبي الو الو. والله العظيم صاحبي يعني بشرف اللي احنا متابعينك قسم بالله. يا عمري انت على عيني وراسي، اما اللي فوق غلط علي قلبي، مستحيل مستحيل. عم بلعب على ال Conqueror ومستحيل اعطي Conqueror. ما معي ما معي. شفت شلون؟ جاي يغدرني. تعال اطلع تعال. تعال لك لك تعال تركض تركض بربك تركض لك يا يا عمري اسف يا عمري اسف، عم بلعب على ال Conqueror يا عمري وغلط علي، مستحيل يعني لا مستحيل. لا ما يسبك لا ما وخرك لا، وخر لا. وخر ابلع منوال. شايف شلون عم يسب؟ شايف؟ تعال. شرف الله. شايف شلون بتسبوا يا قلبي؟ الله يسامحكم. شو والله ما يكون اخلاق، والله والله ما يكون اخلاق. اختك عارف. بتسبوا على الفاضي، الله يسامحكم. يلا يلا الله يسامحكم. شوفوا لي هذا الحصار اللي بحبه انا، هذا الحماس اللي بحبه يا اخي. شوفوا اربع رجلين هيك لك، يسعد ام الفخامة يا اخي. شوف هذا بده ينط، شوف اسمه. ايه ميمزة لوين رايحة؟ شوف فوتها، شوف فوتها هي بتقييم ال Conqueror، شوف فوتها، نعطيهم فرصة ثانية. يلا هيلو لتحت. الله لا يجعلنا من النادمين يا رب، الله لا يجعلنا من النادمين. طب هلا وننبش. لول lag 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 lag، بس squad تاني اكيد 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 اكيد. What? ماكو هيك شيء عن نور جيمر. اكو اكو يا عمري، اكو يا قلبي انت يا اهل العراق. شوف شوف العجقة. اللي فوق هدول كانوا عم يهيطوا بالطيارة صح؟ يا بسم الله بدنا ننط لفوق ولا نضل هون؟ هدول لازم ركز عليهم لانه هدول عم يهيطوا، اذا بنبلع بناكل بوكسات يعني. ما رح بشلون هن بده ينزلوا، يلا انزلوا. يا عمري بس شغلتكم تهيطوا انت صح؟ حقك نص فرنك كمبور. لا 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 لك حبيبي دمجوا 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 يا عمري دمجوا، يلا دمج دمج. شباب. طيب. مالك بربا مالك بربا. طيب يلا روحوا، مالي الشرف واجهكم، يلا روحوا روح لا اترككم يلا. بس صيروا زلام بواجهكم. هاي هاي كيف؟ What? نوك بدنا هي الدمنا. I need a هيك ولا يا scope. اخي. يا اخي بدنا ننط. والله موقف قوي يا اخي والله يا حبيب ابو الفرعون. انا روح قلبي واجه الفراعين، بنشوفك بقلب ال game وبنشوف. Let's go. مزاج جابك. ليش هدول مستعجلين؟ الله اكبر. شو بقى هاد؟ ليش معصب؟ حبيبي اسفين كرمال الله. Awesome. شوف شوف هي افضل مكان مشان النيدات، هون نسبة 1% انك تصيبك nade. هلا بتستناه ليخلص النيدات، يعني بينقص دمك شوي اما ما بتتنوك باذن الله. شوف هلا دورنا ونط. هاي افضل قرنة. هاد هو المطلوب. هذا bot بالاخر يا اخي. هلا بالفراعنه. هدول هون الحماس، هون بدنا نشوف هدول شو يعملوا، اكسات وفراعنه. دايما. شو حبيب؟ شو حبيب؟ اسف على السكين، بس يعني بتعرف مشان نكمل المسيرة تبعنا. شوف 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 شوف. والله انا ولي كأنه كان معه shotgun. يا عمري يا عمري، اسف على السكين بس يعني. يا بسم الله، هات لنشوف نزلة ال mode بتقييم ال Conqueror شلون بتكون. يا بسم الله، حلوة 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 حلوة. يعني خصمي حيكون مدرس هلا. هيدم حلوة، حلو حلو حبيب. شوف وضعك انت، شوف وضعك. لا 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 لا، تحاصرنا. ها تحاصرنا والله. على فوق، على مع البرج، على مع اليسار، قدامي عالم. شوفوا شوفوا لي على الخطة، شوفوا. اعمل نفسك ميت، تعال وسع. اوف، كيفكن يا عمري، كيفكن؟ ما مشان شيء، مشان اوفر طلق يا قلبي، اسف يعني. تاخذ لك هاي. شوف شوف، متحاصر متحاصر، يعني لازم نهرب من هون ضروري. بدك تطلع عايش، بدك تهرب. افضل استراتيجية الهريبة. اول شي بنهيل وبنقول يا رب. ما بعرف. يا بسم الله. لازم اغير مكان ضروري، يعني صعب صعب ضل عايش هنيك. ما صعب، مستحيل. شوفوا تكتيك ال mode شلون بكون. هي هذا المكان كتير منيح، في واحد لازم اخلص عليه. يمين، تعال. هي مين هاد؟ شو بده؟ انتم ملاحظين؟ ملاحظين انه خصمي ذكي ولعيب؟ الله اكبر، شو عم يصير؟ اي اي، شو عم الحكي هذا؟ تعال خذ لك. الله يسامحك، بس تعال، هي مجرد لعبة يا عمرو، مجرد لعبة. في واحد طالع. لازم لازم نطلع كمان لفوق، كل شوي يطلعوا، كل شوي يطلعوا لحتى تصيروا بالقمة. شفتني شلون زتولي حالهم؟ لسه في عالم ولا خلصوا؟ لسه لسه في، لسه في، لسه في، لسه في. خلينا فوق عادي، هنيك في عالم بدنا. هلا منبش. طالما اخذ حلوة. الخصم لما ياخذ كفر يعني معه فيه. خالصة. هلا بناخذ البطاقة رقم الروح الأربعة. متعة متعة لما يكون معك 4 ارواح تلعب لعب بخوف. وين ال P90؟ لا لا. السلام عليكم. استني نور، استنى. طب هي اجا اجا اجا. نور نور نور. هي هي هي. اح. ياك يا عمري، يسعد دينكم. انا عم بلعب على ال top يا عمري. تفضل. Hello hello. انت bot صدقني. يا عم. bot. لك اسمع عارف نور إني نور bot يعني، نور عارف. اسمع اسمع. يا بعد سامعني؟ عمري خليك انت. قريبنا تفضل. ونرجع نت fight. خلينا اذا شلتنا خلينا إلك خلينا خلينا 50. نعيد ال fight، نعيد ال fight نور. من عيو من اسمع. عيوني يا من اقسم عيوني. بالله اسمع، ديش احلف يمين انك اقوى من رايدن. يلا تعي ننوشة لك تعي. حبيب قلبي، حبيب قلبي يا عمري. يلا عالجوا عالجوا يا قلبي عالجوا. أربعة أربعة وين ثلاثة؟ اوه شفت لهم هالمنظر؟ والله ما بواجههم فوق لو موت. شوفوا شو شلون واحد يسحب خصم. مين هدول؟ شو بدهم؟ لك انغدرت من بناء الثاني والله. يوه سعد ربك ما ارجلك، سعد ربك. بدنا نجيب لك كار. حلوة حلوة. شوف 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 شو غلظة. بسم الله. ايه لك يا عمري. وهون بكون وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون الفيديو نال اعجابكم. وهاللي بده تطبيق يشغل له 120 frame لجهازه، اذا انت جهازك بيدعم 20 او 40 او 60 frame، فيك تشغل ال 120 frame من تطبيق من هون من باقي القناة، زائد ترتيبكم الحساسية، واهم شيء قيموا لي لعبة بالتعليقات من 10 وبس. سلام عليكم.